والو، غير عيان شوية. ولكن عينيه بقاو مشغولين برفيدة اللي كتضحك مع البنات وكتعمد انها تسمع ضحكتها حتى تسالات السهرة وكل واحد مشى ينعس. ورفيدة خرجت للسطح كتشوف النجوم، كانت حاسه براسها مخنوقه، كتضحك كتبين ما هماش، ولكن راه مخنوقه. كتسول راسها علاش رجعتي مع واحدة اخرى، علاش خليتيني نعيش الوهم لسنين. وفجاة سمعت خطوات وراها وشمات ريحته، عرفاته معتصم. ما قدرتش نعس، الجو هنا كيعجبني. السطح ديما كيفكرك في الطفولة ياك؟ قالتها له ببرود. كنتي كتجي معايا نجلسو هنا وكنشوفو القمر. رفيده وهي تقلب وجهها لعندو يتسولو، باقي عقل. الطفولة تسالات وهمسه ثقيل.